السلام عليكم خالتي ومرحبا بكم في فيديو جديد من الفيديوهات المقدمة على صفحة إيميغراسيون كندا دي زد. الفيديو هذا راح نعالجو موضوع آخر من مواضيع الهجرة إلى كندا، ومن ضمنها هي موضوع التسجيل في المعاهد أو الاستجابة في مقاطعة كيباك. في مقاطعة كيباك بالنسبة لاختصاص أو دبلوم الداك، نعالجو في الموضوع هذا دبلوم الداك برك، على خاطر الدبلوم الداك اللي هو اختصارا لدبلوم ديتود كوليجيال، اللي هو دبلوم يدخل في اطار ما يسمى بالاكسبيريونس كيبيكواز في مقاطعه كيباك، وبموجبه يمنح يعني المتحصل على الدبلوم لو سيرتيفيكا دو سيليكسيون دو كيباك اللي هي لي سي اس كيو في أقل من شهر، واللي راح تتيح له باش يتقدم على طالب الإقامة الدائمة هنايا في كندا. بالإضافة إلى ذلك يمكنه الاستفادة من دبلوم من بيرمي ديتود بوست ديبلوم يمتد ل3 سنوات. دونك على هذه اللي راح نعالجو الداك برك وما نعالجوش الاي يو سي، خاطر الاي يو سي ولا لاتيستاسيون ديتود كوليجيال هي فقط تمنح عام بالنسبة للبيرمي ديتود بوست ديبلوم، ولي بيرمي ديتود بوست ديبلوم سون نو رينوفلابل. بالإضافة إلى هذا لا تدخل في إطار ما يسمى بالإكسبيريونس كيبيكواز. شيء آخر حبيت نقوله تاني هو راحين نعالجو فقط يعني كيفية التسجيل في هذه المعاهد بالنسبة للطلبة الأجانب خارج كندا. أقول مرة أخرى الطلبة الأجانب خارج كندا، لأنهم هم اللي عندهم صعوبات باش ولا ما همش فاهمين بيان كومون سا سباس لا ديموند دادميسيون. دونك قبل ما نبداو بيان سور نروحوا لجوجل نكتبوا انسكريبسيون سرام اللي هي سيرفيس ريجيونال دادميسيون دو مونريال ميتروبوليتان، اللي هي تريغروبي تو لي كوليج ولا لي سيجاب في مقاطعة كيباك، اللي هما 32 كوليج اللي يعتمد لي زيتيديون انترناسيونال لي زيتيديون étrangers. دونك بيان سور سي تو افي نورمال باردون هنايا في جوجل راح يعطي لكم هاد لا روبريك هذه اللي راكم تشوفوا فيها قدامي، واللي هي لاسرام. كليكيو سور ايتيديون étranger راح تفتح لكم هاد الصفحة هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا. الصفحة هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا راهي تريغروبي لو سيجاب كما راكم تشوفوا لي بروغرام ainsi que le SRAM, qu'est-ce que ça veut dire, qu'est-ce qu'il regroupe, etc. Dans le volet CEGEP راح يقول لكم شنو هو التعريف تاع السيجاب، اللي هي السيجاب ولا معاهد تقنية هنايا ولا لي كوليج هي دي سونتر، هي نقدروا نعتبروها دي سونتر دو فورماسيون تكنيك، كاين دي سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل، كاين دي سونتر دو فورماسيون تكنيك. لي سيجاب هنايا سي يعني هي المسؤولة عن تكوين التقنيين في كاع المجالات، المجالات الطب، الهندسة، الكيمياء، الإدارة، المحاسبة، المالية، لي ريسورس هيومان، كاع واش حبيتو. دونك هذا شيء مهم باش تعرفوه. بالنسبة هنا تاني هاد لاباج تحتوي على دي ليان اوتيل اللي هما لي سيجاب دو كيباك، كومون اوبتينير ان سي ا كيو، بيرمي d'études, demande d'admission, suivi de dossier, tableau de filière, etc., etc. Donc tout ça on le voit sur la page mais en version arabe bien sûr. دونك باش ما نطولوش عليكم اون فوا تكون عندكم اون فوا تجوا لهاد لاباج هادية راح نكليكيو هنا سور فير اون دوموند دادميسيون. دونك تديكم من هاد لاباج هادية اللي هي اتونسيون عندكم دوموند دادميسيون كانديدا انترناسيونال، دوموند دادميسيون كانديدا ريغولي. لي كانديدا ريغولي هم بالاضافة الى الكنديين والمقيمين الدائمين ولي ريفوجي هما اللي عندهم ان بيرمي دو طرافاي طومبورير، بيرمي دو طرافاي ولا بيرمي ديتود. déjà اللي عندهم بيرمي دو طرافاي و بيرمي ديتود سولمون يقدروا ينسكريو سو لونغلي دو كانديدا ريغولي. tous les autres catégories c'est candidat international، من جملتهم فيزا توريست، يعني اللي جا فيزا توريست يحب يدير دوموند دادميسيون لازم يدير اون دوموند دادميسيون اون لين مش راح يقبلوه لو كان يروح عنده. donc ça c'est une chose très importante à savoir et à noter. Encore une fois cliquez sur la demande d'admission.
راح باردون راح تجيكم هذه الصفحة هذه اللي هي soumettre une demande d'admission, suivre la demande en ligne, place disponible, m'informer, etc. etc. Donc نتوما تكليكيو sur demande d'admission اللي راح تعطيكم هاد لاباج هذه وهي faire candidat international. دونك كليكيو عليها. كي تكليكيو عليها انا كيما راكم تشوفوا جي اوفير ديجا فو كونت هنايا باش جوست بور فيغ لا ديمونستراسيون. مي قبل ما تجيكم هاد لاباج هادي راح تجيكم اون باج وين تدخلوا فيها لادريس ايميل تاعكم و لو مود باس تاعكم بور كريي اون سيسيون اون لين. دونك سي تري امبورطون باش لو مود باس اللي راح نكريوه يفو تري بيان لو نوتي. سا سي تري امبورطون. دونك هنايا اون فوا كي تبداو هنايا راح يعطيوكم بعض المعلومات التذكيريه اللي هي يلزم يكون عندكم اون ادريس قويه الفاليد اللي هي ادريس ايميل بلس اون كارت فيزا ولا اون ماستر كارت باش تخلصوا لي فري دانسكريبسيون. اللي ما عندوش كارت فيزا وماستر كارت يقدر يتصل بالصفحه. كاين توجور اون بوسيبيليتي باش نخلصوا عن طريق الصفحه. هذا خاص فقط بالنسبه للجزائريين. الدفع عن طريق الصفحه مره اخرى خاص فقط بالنسبه للجزائريين والجزائريين اللي عندهم ان كونت سي سي بي. دونك هنايا نكليكيو سور كومونسي راح يدينا لا دوزيام ايتاب. كيما راكم تشوفوا كاين 6 ايتاب. كاين شوا دو كوليج, identité, cheminement scolaire, vérification de la demande, paiement des frais. Donc une fois تجو هنايا سي consulter les collèges. كي تكليكيو سور لا rubrique راح تلقاو كاع لي كوليج اللي كاينين سور لو كيبيك ولا دون لو كيبيك. دونك هنايا سي جوست ا تيتر ديكزومبل كاين كاع ايكيب اللي راهم سور مونريال اللي راهم خارج مونريال ثاني. انا جوست ا تيتر ديكزومبل عندي كوليج دو ميزون نيف. جوست ا تيتر ديكزومبل تقدروا تديروا نيمبورت كوا. و بيان سور شاك بروغرام ا سيز اكزيجونس. دونك كوليج ميزون نيف باغ اكزومبل لو كان نخير سيونس دو لا ناتور جوست ا تيتر ديكزومبل جو كليك دوسو يعطيني لا سيسيون. فهاد السيونس دو لا ناتور او كوليج ميزون نيف ولا سي جي ميزون نيف كاين دو سيسيون. Ça veut dire une session d'automne et une session d'hiver. Et اللي عندهم غير سيسيون وحده رايحين ما تلقاوش هاد سيسيون ديفير هادي ما تلقاوهاش. دونك تلقاو غير سيسيون دوطون اللي هي ديبوت جينيرالمون لو 28 اوت دو شاك اني. دونك هنايا بارتيكولاريتي بالنسبه ل لا سيونس دو سونتي. لو كان تخير سيونس دو سونتي ها موش اكزيجيو عليك لي بريالابل هو يكون عندك ماتيماتيك 11 اني, شيمي, فيزيك اللي هما الشروط باش تسجل ديجا في المعاهد التقنيه. هنايا لازم يكون عندك ان باك. سي تري امبورطون باش تعرف باش الواحد يمشي يكمل قرايته في السي جي هنايا لازم يكون عنده ان باك. دونك لو باك تاعك لو رولفي تاعك لازم يكون عندك اون بون نوت في الماتيماتيك, اون بون نوت في الشيمي, اون بون نوت في الفيزيك اذا حبيت دير سيونس دو سونتي. ناخذوا اتيتر ديكزومبل ان اوتر دومين. احنا رانا في لا سيونس دو لا ناتور نحاولوا ان اوتر دومين جوست اتيتر ديكزومبل. قال حابين احنا ناخذوا سيونس هيومان بروفيل ادمينستراسيون. دونك هنايا يعطيونا لا سيسيون باردون. لا سيسيون سي لا سيسيون d'automne. On clique sur la session d'automne. Concernant le profil d'administration en sciences humaines, il nous exige seulement d'avoir une note ou une bonne note dans la mathématique numéro 11 ou de la 11e année. Chacun appelle ça comment. حنا هو النيفو بكالوريا تاعنا اللي باش الناس تعرف في الجزائر. بالنسبه للمغاربه والتوانسه الله اعلم كيفاش نتوما نتما عندكم. ليسونسيال سي نورمالمون سي سيميلار بارابول الجزائر, سي با ترو لوان. دونك هنايا انت تكتب باللي جي و جوغي سي بريالاب يعني عندي هاد التاهيلات هذوما وتكليكي سور كونتينيو. اون فوا تكليكي سور كونتينيو راح تديك لاباج هادية وين راح تقول لك باللي lieu de naissance. Lieu de naissance راح تكليكي sur à l'extérieur du Québec. À l'extérieur du Québec خيروا l'Algérie. هنايا خيروا Alger. وهنا تحطوا permis à obtenir pardon parce que vous n'avez pas encore de permis. Pays de citoyenneté تحطوا toujours Algérie. Puis vous cliquez sur continue. Une fois vous cliquez sur continue, il y a le prénom et le nom. Moi, j'ai fait comme je vous ai dit de faux comptes. Donc c'est juste à titre d'exemple. Moi ce que j'ai.
هنا ميزون لونغ بارلي على ميزون تحطوا فرونسي ما تكسروش راسكم، مون لونغ ماتيرنال حطوا فرونسي ما تكسروش راسكم. هنايا تحطوا لو نيميرو دو تيليفون تاعكم، سي ني با اوبليغاتوار مي سي préférable. Après, vous cliquez sur continuer. Une fois que vous cliquez sur continuer, ils vont vous demander le prénom et le nom de votre père, يعني اسم واللقب تاع الوسمو تاعكم. لا ميم شوز بالنسبه للام تاعكم، تحطوا الاسم واللقب تاعها. ومن بعد كليكيو سير كونتيني يعطيكم لي كوردوني. لي كوردوني ما ديروش ريشيرش، تروحوا توجور سيزير مانيوال. سيزي مانيوال و سيزير مانيوال سي لا ميم شوز. سيزي مانيوال هنايا تجو تكليكيو عليها تفتح لكم هاد لا ريبليك هادية. دونك تحطوا توجور مونيسيبال، تحطوش بواط بوستال. دونك هنايا تروحوا تخيروا الجزائر العميقة، الجيري. اون فوا هنايا واش تكتبوا كيما راني كتبت سيتي دابيتاسيون، يعني لا سيتي تاعكم بلوس باردون بلوك 01 ابارتمون 01. دونك تحطوا لا سيتي تاعكم، تحطوا لو باتيمون لو بلوك وين راكم تسكنوا، تحطوا لابارتمون تاعكم توجور كوم سا، توجور ترتبوهم هكذا. هنايا تجو تحطوا لا ميري تاعكم وتحطوا لي كود بوستال دات سيت، يعني ما تحطوش مكان تحطوا الولايه ولا تحطوا الدائره ولا تحطوا برك وين تسكنوا البلديه وراكم تسكنوا فيها بلس لو كود بوستال. اون فوا كو تو سا اي في كليكيو سير كونتيني. ولهنا راح تدينا لا كاتريام ايطاب. لا كاتريام ايطاب راح تقول لكم شنو هو لو ديرني ديبلوم اوبتينو. هنا سي اون شوز اي فون بريسيزي اون شوز. وكان تكليكيو على البوان دانتيروغاسيون هذا راح يقول لكم بلي نحوسوا وشنو هو لو بلو ديبلوم، ماشي لو ديرني ديبلوم اون سونس اون سونس زعما واحد دار يونيفرسيتي ومن بعد دار تي اس يحط لو بلو ديبلوم اللي هو اليونيفرسيتي، حتى وكان لو تي اس بلو ريسون بارابور لونيفرسيتي. دونك هنايا نحطوا ليسونس او باك او تي اس. ديسيبلين نحطوا سبيسياليتي. établissement نحطوا université institut ou bien lycée. لا لي ترو هنايا تحطوا 16 سنة بلوس دو سيزون. يعني في الجزائر باش تعرفوا عندنا نهضر على السيستم القديم فاسون سي ابري لا ميم شوز. لي نومبر داني ما تبدلوش، تبدلوا برك يعني لو نومبر لو توتال دو نومبر داني ما تبدلش، تبدل غير بارابور البريمير والسيام. دونك عندكم 6 في البريمير، 3 في السيام و3 في الليسي. ça veut dire 12 ans. يعني le bac il est compté comme une année. اللي مازال ما كملش لو باك تاعو ما يقدرش يحسبوه كوم اون اني. دونك واحد اللي كمل 12 سنه للفوق يحط باش يكون على بالكم برك باللي لو سيجاب هنايا الا عندكم قل من 12 سنه في الجزائر مش راح درن هذا خرج لنا جو ميكسكوز. دونك الا ما كاش عندكم 12 سنه قرايه للفوق الدبلوم تاعكم يعني الوسمو تاعكم مش راح يقبلوه. دونك لا دوموند دادميسيون تاعكم بنسبه 90% راح تترفز. دونك سي تري امبورطون، سي اون انفورماسيون انودي. دونك سي بور سا نقول باك للفوق. اللي عنده تي اس، اللي عنده تي اس عنده كومام حدود باش يقدر يحط لا دوموند دادميسيون تاعو اذا كان هناك اماكن متوفره بيان سور. مي la préférence elle va aller d'un diplôme bien sûr universitaire bac ومن بعد تي اس. يعني عنده مستوى تيرمينال دوزيام اني بريمير اني نيفيام اني اكسيتيرا اكسيتيرا ما عنده واش يجي يدير هنايا، هذا ماهوش خاص عليه، يروح الفورماسيون بروفيسيونيل احسن. دونك هنا لونغ دونسينيومون الا قريتو بالعربيه ديرو اوتر ولا قريتو اون فرونسي ديرو اون فرونسي. ما تنساوش تكليكيو تري امبورطون على لو نومبر داني تاعكم. Donc soit 16 plus 16, 13, etc. Donc on va faire juste 12 à titre d'exemple. Après on clique sur continuer. Une fois que vous cliquez sur continuer,
le SRAM en lui-même demande des équivalences comparatives des études faites hors Canada. Donc نتوما تقولوا باللي ما عندكمش وراح تخلصوا دي فري دو $50 باش يديروا لكم هاد لي زيكيفالونس هذوما. دونك راح ينحيو عليكم التعب، راح يديروا لي زيكيفالونس تاعهم، وهاد لي زيكيفالونس هذوما بهم اللي يقبلوا المستوى تاعكم. جينيرالمون اللي عنده ان باك في الجزائر يعطيو له ان باك بروبليم، ما يهمش النقاط تاعك، ليسونسيال وين راح تحب لا سبيسياليتي راح تسجل فيها، لي بريالابل تاعها واش يطلبوا لازم يكون عندك نقاط مليح. بالنسبه للناس اللي داخلين الجامعه ما عندهمش الاشكال هذا، راح يعطيو لكم لي زيكيفالونس تاعكم، راح تدخلوا شيء عادي في السجل. يعني فوت تكملوا راح يعطيكم هاد لا روبريك هذوما وين رايحين تشوفوا كاع المعلومات تاعكم تعاودوا فيريفيوها فور اون اوتر فوا، وتقدروا تروحوا تموديفيو كيما راكم تشوفوا هنايا. دونك تكليكيو على موديفيو، تروحوا تموديفيو لي رونسينيومون تاعكم. إلا عندكم دي رونسينيومون كتبتوهم غالطين ولا غلطوا في كاش عفسه. C'est très important, mode de rappel par courriel, c'est pour ça demander le courriel ou l'email. L'email يقدر le SRAM يكومونيكي معكم par email كيما يقدروا les cégeps ont eux-mêmes ils communiquent معكم par email. Donc la communication c'est par email et on voit d'être de tout va être électronisé. يعني tout va être fait par voie électronique. Donc ça c'est très important. هنايا اون فوا تكملوا ديروا هاد لا سوميسيون لا سيناتور الكترونيك ديال وين تقولوا بلي كاع واش حطيت صحيح وراح ندير لا دوموند تاعي للسرام. هنا راح نعطيكم لا دوموند دادميسيون تاعكم بارابور لهاد الاسمو. تكتبوا تكليكيو سير اوكي. راح نعطيكم ابيبري 3 سيمين بو فار بارفونير لي دوكيومون هذوما راح نسكانيوهم بيان سور. اللي راح تسكانيهم هم ليك لو سيرتيفيكات دو نيسونس en français s'il vous plaît ولا en anglais, un dernier relevé de notes des diplômes postsecondaires etc. Donc هم ليك واش يقول لك des copies claires lisibles conformes aux originaux de documents suivants. دونك الناس اللي قاريه بالعربيه دير لا كوبي تاع العربيه ودير لا كوبي تاع التراديكسيون. سي تري امبورطون يصيفوهم في بي دي اف واحد وتبعتوهم. سي تري امبورطون لي دو. Je dis bien, c'est très important, attention. Donc, ديروا لي ديبلوم تاعكم و لي ريلفي دو نوت. بالنسبه للناس اللي ما كملتش الجامعه تحط الديبلوم تاع الباك بلس لو ديرني ريلفي دو نوت تاعك. دونك الا كنت في الدوزيام سيمستر تحط تاع بريمي سيمستر، ولا كنت كملت الجامعه تحط الا كنت كملت العام باردون تحط تاع ديرني سيمستر تاعك اكسيتيرا اكسيتيرا. الناس اللي عندها الباك تحط لو ديبلوم تاع الباك بلس لو ريلفي دو نوت تاعها تاع لو باك. بالنسبه للتي اس لا ميم شوز يحطوا لو ديبلوم تاعهم بلس لو ريلفي دو نوت تاعهم. هنايا لو سرام اكزيج ان تيست دو فرونسي، دونك سوا لو تي سي اف سوا لو تي اف اي. لو تي سي اف ولا لو تي اف اي même il est écrit en français, malheureusement le SRAM c'est le seul qui exige ça. On peut rien faire, mais c'est les exigences du service d'admission pour la région métropolitaine de Montréal, les CEGEP. Donc par rapport les autres documents, donc il a ما كفاكمش في الاول باش تحطوا ما عرفتش باش تحطوا لو ريلفي تاعكم بليس لو باك dans un seul PDF. تقدروا تجوا هنايا وتحطوا لو ديبلوم تاعكم هنايا وتحطوا لو ريلفي واحد فوقها. Une fois transmettez ديروا هاد لي دوكيومون هادوما، ça va être en bleu كيما راكم تشوفوا هنايا، وهذه تولي بلو كيما هذه. دونك ومن بعد تروحوا pour payer les frais. هنا كي تكليكيو sur admission راكم تشوفوا هنايا. دونك هنايا راح يقول لكم effectuer un paiement. Le montant du paiement c'est $85 bien sûr canadien plus les $50 que vous devez payer pour les équivalences. Donc ça اللي عندكم تخلصوا par demande par visa ou la Mastercard. Malheureusement ça on peut pas le faire en personne. تقدروا تشوفوا واحد هنا يجي يخلص لكم avec la lettre le bordereau la demande d'admission تاعكم.
Donc, une fois que tout est fait, le dossier تاعكم va être confirmé et vous pouvez le suivre sur le compte كيما راكم تشوفوه هنايا. toujours vous ouvrez votre session هنايا وين يخرج لكم l'email وين يخرج لكم la demande تاعكم ainsi que tout ce qui concerne le suivi تاعها si elle a été traitée, etc. Donc, ce numéro-là, il est très important, لازم تنوتيوه pour les communications تاعكم مع les collèges. هنا يخرج لكم الاسم واللقب تاعكم ويخرج لكم لوطوم لا سيسيون وين سجلتوا فيها. اون فوا تكملوا كاع الاجراءات تاعكم راح يعطيوكم اون ليتر دادميسيون جينيرالمون اسرار ميز ايسي ولا يقدروا لو كوليج يبعثها لكم ديريكتومون لادريس ايميل تاعكم مي سي رار وين دي كوليج يبعثوا دي دوموند دادميسيون بار فوا بوستال سا ريست انكور مي سي رار. دونك نورمالمون رانا كملت هذا الفيديو الصغير هذايا باش نختم لي دوموند دادميسيون pour les collèges ou là les cégeps. toujours إذا عندكم أسئلة تقدروا تطرحوها على الخاص. قبل ما تطرحوا على الخاص الأخوة الكرام هاي عندكم cette publication là كوم تو كندا وين فيها كاع الروابط كاع البرامج اللي راهم المعلومات اللي متعلقة بالهجرة لكندا وين هي برامج ثرية جدا. دونك ديسي لا نقول لكم يعطيكم الصحة الفيديو. إذا عجبكم الفيديو ديروا جيم للصفحة وما تنساوش تتبعونا في كل المناسبات. إلى ذلكم الحين، سلام.